بسم الله الرحمن الرحيم. تدخلت وأخذت ما نبيز به مظلوميتنا، أخذت اللافتات ولكن بدون لافتات، بغير لافتات، بغير أي شيء. اللهم إنك تعلم أننا ظلمنا وأننا سلط علينا من الظلم والعذاب والهوان ما يعلمه إلا غيرك، فاللهم هي عليك بمن ظلمنا وعليك بمن اعتدى علينا وعليك بمن عذب إخواننا. فهذا بيان اللجنة المشتركة للدفاع عن المعتقلين الإسلاميين. بسم الله الرحمن الرحيم. اللجنة المشتركة تؤكد أن المعتقلين الإسلاميين بالمغرب هم معتقلون سياسيون ومعتقلون قضايا خاصة وليسوا سواء مع معتقلي الحق العام، ومطالبهم عادلة ومشروعة. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خير المرسلين، وبعد. تتابع اللجنة المشتركة للدفاع عن المعتقلين الإسلاميين بقلق بالغ الانتكاسة الخطيرة التي تعرفها السجون المغربية في المرحلة الحالية، حيث يتم الإجهاز وبشكل ممنهج على ما تبقى من الحقوق السجنية للمعتقلين الإسلاميين في مختلف السجون المغربية، وما يرافق ذلك من إضرابات مفتوحة عن الطعام يخوضها المعتقلون الإسلاميون بكل من سجون طنجة وسلجوش وتفلت والمركزي بالقنيطرة وعين عيشة بتونات، مع تدهور خطير الحالة الصحية لعدد من السجناء. وفي مقابل ذلك تقوم المندوبية العامة لإدارة السجون بتجاهلهم وإهمالهم طبيا وقمع احتجاجاتهم بأساليب بائسة مشينة كالترحيل التعسفي للسجون بعيدة وإيداعهم في أوضاع سجنية أردى وأسوأ من الوضعية السابقة من أجل التخويف والثاني عن المضي في الاحتجاجات. وكل هذا يتم بشكل مقصود وبتواطؤ كل الجهات المسؤولة مع بعضها بهدف ما هو الهدف من كل هذه الممارسات؟ وما هو الهدف من كل هذه المعاملات؟ وما هو الهدف من كل هذه العقوبات؟ تدويب ملف وتدويب خصوصية ملف المعتقلين الإسلاميين. ونحن لازلنا متشبثون بأن قضيتنا هي قضية خاصة، قضيتنا قضية خاصة لا مجال للخلو بها ولا حق لأحد بتمسها، والحقيقة ظاهرة بينة وستنكشف إن شاء الله مع الأيام. حقيقة ملف معتقلي ما يسمى بالسلف الجهادية أو ما يسمى بملف قانون الإرهاب، حيث يتم تدويب خصوصية المعتقلين الإسلاميين وسط معتقلي الحق العام وطمس معالم الظلم الذي تعرضوا له تحت دعاوى باطلة وحجج واهية أصبحت تخرج على شكل تصريحات للجرائد من طرف بعض المسؤولين أو على شكل إجابات جاهزة تقدم لعائلات المعتقلين الإسلاميين عند توجههم للشكايات إلى بعض الجهات، ومن أجل المطالبة بعزل أبنائهم عن معتقلي الحق العام وتمكينهم من حقوقهم. مفاد هذه الدعاوى أن كل ما يطالب بها هؤلاء المعتقلون هو مجرد امتيازات بعيدة كل البعد عن كونها حقوق مشروعة، وأن المعتقلين الإسلاميين ومعتقلي الحق العام سواء. وعليه فإننا في اللجنة المشتركة للدفاع عن المعتقلين الإسلاميين نؤكد أولا، تؤكد اللجنة المشتركة على أن المعتقلين الإسلاميين ليسوا بمجرمين ولا قتلة، وإنما هم ضحايا إملاءات خارجية وظرفية سياسية عالمية استثنائية ابتدأت منذ سنة 2001 ولا زالت هذه السياسة مستمرة لحد الساعة، وأنهم اعتقلوا لمطالبتهم بعودة للشريعة الغراء لتسود جميع مناحي الحياة ولانتصارهم لقضايا المستضعفين والمقهورين من أمتهم في كل مكان. وهذا ما يوضح جليا أيها المسلمون، هذا ما يوضح أنهم معتقلون سياسيون ومعتقلو رأي. ثم عدد محاضر جاهزة موقعة تحت التهديد بحقهم وتوجيه التهم إلى غالبيتهم الساحقة بدون أي أدلة. ثانيا
ثانيا، إن كان المعتقل الإسلاميون ومعتقل الحق العام سواء، إذا كان المعتقلون الإسلاميون ومعتقل الحق العام سواء، فلما يتم اعتقالنا بطريقة خاصة؟ ولما يتم التحقيق معنا بطريقة خاصة ومن طرف أجهزة أمنية خاصة وفي أماكن خاصة، ويحاكموننا بقانون الإرهاب، قانون خاص، وفي محاكم خاصة وبهيئة قضائية خاصة؟ ما هذه الخصوصية؟ ولما يخضعوننا لإجراءات خاصة داخل السجن وخارج السجن، سواء كنا معزولين أو كانوا وسط معتقلي الحق العام، من حيث مراقبة الحركات والسكنات والمكالمات، وتحريض معتقلي الحق العام ضدهم وتوظيفهم من أجل التجسس عليهم، وإعداد تقارير يومية خاصة. ولم يتم اتخاذ إجراءات أمنية خاصة واستدعاء جميع أنواع الفرق الخاصة بالأمن أثناء نقلهم للمحكمة أو المستشفى. ثم لما لا يستفيدون من المساطر التي يستفيد منها الحق العام كالعفو والإفراج المقيد وغيره؟ ألا يثبت هذا فعليا أن المعتقل الإسلاميون هم معتقل قضايا خاصة وليسوا معتقلي حق العام؟ ثالثا، إن المطالبة بالحق في التغذية المتوازنة والرعاية الصحية والتطبيب والنظافة اللائقة والتقريب من العائلة والسكن بزنازل مناسبة والمعاملة الإنسانية الكريمة والعزل عن معتقلي الحق العام، حيث الدخان، السجائر، المخدرات، الضجيج، ضوضاء، سب الدين، سب النبي صلى الله عليه وسلم والكلام الفاحش وسب الرب، إنما هذه حقوق مشروعة وليست امتيازات. وختاما، فإننا نطالب بتفعيل اتفاق 25 مارس الذي اعترفت الدولة من خلاله بمظلومية المعتقل الإسلاميين، والقاضي بإطلاق سراحهم عبر دفعات وفي أجال معقولة، وتمكينهم من حقوقهم السجنية. والله غالب على أمره ولكن أكثر الناس لا يعلمون، وبه وجب الإعلام. والسلام. تكبير! الله أكبر! تكبير! الله أكبر! تكبير! الله أكبر! حسبنا الله ونعم الوكيل. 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 أنا صامت صامت صامت، أنا صامت صامت صامت، من أجل إلهي صامت، من أجل إلهي صامت، من أجل رسولي صامت، من أجل رسولي صامت، من أجل ديني صامت، من أجل ديني صامت، من أجل إخواني صامت، من أجل إخواني صامت. واسمع يا جلاد صامت، واسمع يا جلاد صامت، المغرب أرضي صامت، المغرب أرضي صامت. أنا صامت صامت صامت، أنا صامت صامت صامت. ناضل يا مناضل، ناضل، ناضل يا مناضل، ناضل، ضد الحقرة، ناضل، ضد الحقرة، ناضل، ضد الاختطاف، ناضل، ضد الاختطاف، ناضل، ضد الاعتقال، ناضل، ضد الاعتقال، ناضل، ناضل يا مناضل، ناضل، ناضل يا مناضل، ناضل. وقولوا لا لا، وزيدوا لا لا، وقولوا لا لا، وزيدوا لا لا، لا للاعتقال، لا للاعتقال، لا الاختطاف، لا الاختطاف، وقولوا لا لا، وزيدوا لا لا، لا للحقرة، لا للحقرة، والحقرة تطلع برا، والحقرة تطلع برا، والمغرب أرضي حرة، والمغرب أرضي حرة، والحقرة تطلع برا، والحقرة تطلع برا، والمغرب أرضي حرة، والمغرب أرضي حرة، والتهميش يطلع برا، والتهميش يطلع برا، والمغرب أرضي حرة، والمغرب أرضي حرة، وبن هاشم يطلع برا، بن هاشم يطلع برا، وبن غازي يطلع برا، بن غازي يطلع برا، والمغرب أرضي حرة، والمغرب أرضي حرة، والناقة يطلع برا، والناقة يطلع برا، والمغرب أرضي حرة، والمغرب أرضي حرة، والتماك يطلع برا، والتماك يطلع برا، والمغرب أرضي حرة، والمغرب أرضي حرة، والتماك يطلع برا، والتماك يطلع برا، والمغرب أرضي حرة، والمغرب أرضي حرة. حسبنا الله ونعم الوكيل. حسبنا الله ونعم الوكيل. وختاما نشكر الحضور الكريم.